Brake لو سمحت. Okay، let's go. Brake، خليك ثابت. نقدر نضبط الوزنيات. Okay، اها، تعديل الوزنيات، let's go. عندنا عده وزنيات، عندك هجوله، وعندك هجوله light، وعندك drift و drift pro، وعندنا هجوله simulator. Okay، خلينا نشوف شنو ال light نستعمله، شوف شنو الفرق، شنو صار. يلعب حلو. شو احس هاي الوزنيه اخف، اعتقد، ما اعرف. Okay، اخف شويه، اخف. لك العامود، راح العامود، ودعنا العامود. حتى الغبار حلو دا يطلع من الصحراء مثل ما قاعد تشوفون. Okay شباب، هسه خلونا نلعب التحديات، بس قبل لا نلعب التحديات خلونا نغير السياره. عندنا عده سيارات مثل ما قاعد تشوفون. ايش نختار؟ ايش نختار؟ السيارة التحدي، يا عيال بتاعت ايه، ها الدوج يا عيال. ما يحتاج اعدلها شيء، هي من قاحه متعدله. بس خلينا نشوف، اعتقد اقدر اعدل الاطارات مالتها. شوف.